بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله، كل سنه وانتم طيبين. وعدتكم في الفيديوز اللي فاتت ان انا انزل لكم تفريزات رمضان، بس معلش بقى انا جالي دور برد كده فظيع، كان مأثر على صوتي فما عرفتش اسجل الفتره اللي فاتت. والله الفيديوهات دي انا عاملاها من فتره طويله جدا، بس والله دوري البرد كان مأثر عليا جامد. مش عارفه كل ما اجي اعمل فيديوهات في القناه بلاقي الدنيا مش ظابطه معايا ليه. اول حاجه زي ما احنا شايفين مع بعض كده بدأ التفريزات. طبعا هنفرز شويه عصاير مع بعض. فرزنا اول حاجه الفراوله، وزي ما قلت قبل كده علشان الاسعار. احنا بنعمل حاجه حاجه، يعني مش شرط تعملي كل حاجه في وقت واحد. يعني حاولي كده كل ما تنزلي السوق جيبي حاجه زياده، وحاولي تشيليها بجانب الحاجات اللي احنا بنجيبها كل يوم. مش هنشيل بقى كميات كبيره زي الاول وكده. شيلي يعني على قد ما تقدري. عملنا كمان تفريز للبرتقال، وزي ما احنا متعودين مع بعض انا بشيله. بنجيب البرتقال البلدي ونقطعه زي ما احنا شايفين كده واشيله، وبسلق معاه كميه من الجزر بحيث يبقى برتقال بالجزر. طبعا القشر مش بنرميه، بنبشره وناخد بشر البرتقال ده بنستفيد بيه في الكيكات، في التنظيفات، في اي حاجه بيبقى كويس. بتعملي البرتقال في اكياس وتخرجي الهوا زي ما احنا شايفين مع بعض كده على قد كميه الاستعمال. كل اسره بتعمل على قد الكميه اللي هي بتحتاجها في اليوم. وطبعا احنا في رمضان بنعمل كذا نوع عصير في اليوم، فمش ضروري تكتري الكميات قوي. هنا زي ما احنا شايفين كده انا عملت البرتقال، وهسلق كميات من الجزر برضو هنا في اكياس صغيره علشان نفرزها. عندنا كمان البسله اهي. عملنا ايه في البسله؟ بدأنا نشيل اللي يفرطها يعني، وبعد كده بغسلها واصفيها كويس قوي. مش بسلقها ولا احط عليها اي اضافات ولا اي حاجه، يا دوبك اغسلها واصفيها كده. وبعد ما نغسلها ونصفيها بشيلها وبنعمل بنخزنها يعني زي ما هي كده. بتبقى يعني ما فيهاش اي مشكله. بتخرجيها على الصلصه اللي انت عاملاها، تحطي اضافاتك اللحمه بتاعتك وتبقى جميله جدا ومستويه وكده. لكن لو انت بتفرزيها في اخر الموسم ولقيتيها جامده شويه، ممكن انك تحطي معلقه سكر في ميه مغليه وتنزليها 5 دقايق وتطلعيها للصفا وتعينيها برضو. ما تكتريش برضو السلق ليها لا، عشان ما تتهريش منك بعد كده وتبوظ. تحطي الكميه اللي انت عايزاها، وممكن تحطي فوقها الجزر بتاعها. بس انا السنه دي قلت ايه، اعمل البسله لوحدها والجزر لوحده، فعملت دي في كيس ودي في كيس. كمان القلقاس ما ننساش نفرز كمية كده من القلقاس. طبعا القلقاس مهم جدا ان احنا نحافظ عليه ما نبلوش ميه، ونقطعه زي ما احنا شايفين كده، وبشيله برضو في الكيس من غير اي حاجه ولا اي اضافات ولا اي حاجه. الجزر هبدا اغسله واقشره واقطعه. ممكن نعمله حلقات للصواني، ممكن نعمله زي ما احنا شايفين كده للبسله مكعبات. ممكن اشيله كامل زي ما هو. ده بنزله في الشوربه او شوربه الفراخ او اللحمه في السلق، وبرده بيبقى مفيد جدا. زي ما انتم شايفين مع بعض كده انا قسمته هو الاكياس البسله. وحاولي تخلي التقطيع بتاعك مناسب لحبات البسله اللي انتي مفرزاه. كمان برضو زي ما انا قلت لكم هشيله مسلوق للبرتقال، يبقى هشيله بكذا طريقه. هنا برضو تفريز الباذنجان. انا عملت الباذنجان كميه كبيره شويه وكوسه، كنت عامله محشي في اليوم ده. هشيل بقى الكوسه لوحدها، والباذنجان برضو هعمله هشوحه في شوية زيت كده واسيبه يصفى كويس، وبعد كده هشيله في الفريزر عشان لو انت تعملي محشي مستعجل او حاجه. كمان الفاصوليا الخضراء طالعه جميله قوي. وعندي ورق عنب اهوت برضه هشيله. الورق العنب هغلي الميه وهحط فيها شويه ملح وانزل ورق العنب يا دوب كده يغير لونه في الميه، وبعد كده هصفيه وهرصه كويس جدا واحطه في الاكياس على قد الطبخه بتاعتي. طبعا احنا شايلين الطماطم متفرزه قبل كده، وممكن كمان تشيلي الطماطم ده عامله تسبيكه المحشي. هيبقى عندك البتنجان مثلا جاهز، ورق العنب جاهز، الكرنب جاهز. طلعي التسبيكه بتاعتك، تغسلي الرز بتاعك تحطي عليه التسبيكه بتاعتك. ممكن تشيلي كمان الخضار المحشي في التلاجة. في ثانيه هتلاقي طبقه المحشي اتعملت معاكي ومش تاخد منك وقت، سواء في رمضان او في غير رمضان. طبعا احنا بنحاول نوفر وقت كبير جدا في رمضان علشان العبادة وقراءة القرآن وكده. ف يعني بتبقى حاجة حلوة جدا لو انتي استغلتي الوقت ده وظبطتي شغلك من بدري كده. زي ما احنا شايفين مع بعض كده، ده ورق العنب اهو خلصناه ورصيناه. وهحط كمية حسب الحاجة اللي انا بستخدمها في اليوم.
اليوم ده كان طويل وكان فيه شغل كتير، بس الحمد لله انجزت يعني، وعملت حاجات كتير تفيدني طول الفترة اللي جاية، وخففت على نفسي كتير كمان ديت. سواء بتحبوا اللوبيا او الفاصوليا الخضراء، ممكن برضو تفرزيها بنفس الطريقة. في اليوم ده انا عملت الكوسة والسبانخ والكزبرة والخضرة يعني بتاعة المحشي واللوبيا. نقعت اللوبيا وبدأت اجهز الخضار بتاعي حاجة حاجة علشان افرزه. انا مفرزة معاكم الكوسة والحاجات دي في فيديوهات قبل كده منفصلة، كل الحاجات دي مفرزاها في فيديوهات منفصلة. لو انتوا حابين ترجعوا لها في القناة. الكوسة غسلتها وصفيتها زي ما احنا شايفين كده. ممكن تشوحيها في معلقة زبدة او سمنة على النار، وممكن تنزليها برضو في المية المغلية وتصفيها وتعينيها. الخضرة بنفس الطريقة، اغسلها واصفيها واقطعها واخدها كميات عينها للمحشي، علشان لو انتي مش لاقيه في يوم من الايام تطلعي الكيس برضو من الفريزر على الرز على الايه، على التسبيكه بتاعتك. وفي كميه برضو هعملها زي ما احنا شايفين مع بعض كده، حطيتها وحاولت اخرج كل الميه اللي جواها علشان اعمل الطشه بتاعه القلقاس، علشان اعينها جاهزه في الفريزر، بحيث اما احط القلقاس في الصلصه بعد كده احط عليه الطشه بتاعته، بتبقى سهله وبتنجز معايا. زي ما قلت لكم خدت كميه اهي عين المحشي، والكميه ديت هبدا انزلها اهوت في الطاسه بتاعتي علشان هحط عليها التوم واعمل التسبيكه. ودي برضو حاجه بتخفف عليكي طول السنه، تلاقيكي عامله التسبيكه بتاعت التوم. كمان انا فرست التوم وانتوا بس ما صورتوش. اليوم ده انا اتبهدلت جدا، ايدي كانت تعبانه جدا، بتحرقني جدا من التوم، فما عرفتش اصور. زي ما احنا شايفين الخضره برضو انا غسلتها وصفيتها، بحيث ان انا هعين كميات منها للمحشي. كمان نفس الطريقه اللي انا عملت بيها الخضره هعمل بيها السبانخ غسلتها وقطعتها قطع زي ما احنا شايفين مع بعض كده، وهعمل لها عمليه حاجه بنقول عليها بنكمرها. يعني ايه بنكمرها؟ بحطها على النار لغايه ما تطلع الميه بتاعها كلها وتشربها، وبعد كده بسيبها تبرد خالص، وبعدين ابقى اعبيها في اكياس. ديت التسبيكه بتاعت الطشه بتاعت القلقاس. وممكن طبعا نحطها برضو في الفول الاخضر لو انا هعمله بنفس طريقه القلقاس. ببدا بقى اكيس الحاجه زي ما احنا شايفين في اكياس كده، طبخة اتنين تلاتة، وحاجة في حاجة هتلاقي نفسك خلصتي كل التفريزات بتاعتك. وكل سنة وانتم طيبين، ورمضان كريم علينا وعليكم يا رب. متحاوليش تخلي الأمور عليكي صعبة، خدي الحاجة حاجة حاجة كده، ان شاء الله كل يوم هتعملي حاجة واحدة. وشوفوا انتوا بتحبوا ايه، يعني كل واحد بيحب ايه في بيته، بيحب إيه الوجبات اللي هو بيحب ياكلها، او ايه الحاجات اللي ولاده بيحبوها، وحاولي تفرزي. مش ضروري تشيلي كل اللي انا شلته كده. صراحة احنا شايفين السبانخ هنا نزلت الميه بتاعها. السبانخ طبعا مليانه حديد ومهمه جدا. كده قسمت انا التسبيكه بتاعه القلقاس على الاكياس اهي، وهتبقى حاجه سهله وسريعه، في ثواني تلاقيكي خلصتي وعملتي كل اللي انت عاوزاه. كمان اللوبيا برضو هقسمها بعد ما اتسلقت. ما تتكيش عليها قوي في السلق، بعد ما تتسلق تقسميها. وديت الخضار اللي هو بتاع المحشي اللي انا قلت لكم عليه بعد ما اتصفى، وكمان عبيته واللوبيا. كل سنه